فخر الإنسان الذي نص الكتاب الأجل على أنه خلق، لا إله إلا الله، يعني بني، كون، صيغ، أفرغ، خلق ضعيفا وخلق الإنسان ضعيفا. أنت كان ضعيف، أضعف بكثير مما تتوهم. والإنسان أكثر كائن ربما في الكون والله أعلم يخضع للأوهام والأحلام والخيالات، وصنوف وألوان الغرور، حتى أنه قد يبلغ به الأمر والحال أن يدعي الربوبية، أنا ربكم الأعلى، مثل فرعون المجنون، جن، أنا ربكم الأعلى. يا رب، ما هذا الرب الذي معظم ما حوله أقوى منه في باب، هذا أقوى منه في كذا، وهذا أقوى منه في كذا، وهذا معظم ما حوله من الحيوانات والمخلوقات أقوى منه، ومن هنا هو أحوج إلى العطاء والرحمة والمدد، أحوج إلى عطاءات الغني القوي لا إله إلا هو. وسبحانه من جلت حكمته في كل شيء وظهرت واستبانت ونادت على نفسها بنفسها. تدريج خلق الخلق، ومن بين الخلق الإنسان بالذات، والكلام عن الإنسان الآن، تدريج خلقه أتى عليه حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. ثم بعد ذلك برزت مقوماته الأولية، نطفة الأب ونطفة الأم، يعني بويضة الأم، نطفة مذرة صغيرة حقيرة الشأن في حد ذاتها، لا شيء، مئات ملايين منها لطاف الرجال تذهب هباء هكذا، ليس لها قيمة في حد ذاتها. القرآن دائما يذكرها لكي نعلم قلتها وضآلتها وحقارتها في ذاتها. ثم جرت عليه الأطوار المذكورة في القرآن الكريم والموصوفة في بعض الأثار بالتارات السبعة، ذكرناها في خطبة قريبة، بالتارات السبعة. ثم خرج قطعة لحم ضعيفة تموء كالقطة، ضعيفة، أضعف طفل من أطفال الثدييات هو الطفل الإنساني، وهو أطول الثدييات طفولة أو طفولية، يحتاج تقريبا إلى 15 سنة وهو في قيد الطفولية، لا يستقل بنفسه. وترون ثدييات أخرى كثيرة مثل الحصان والأبقار والثيران بعد أن تلد بربع ساعة 10 دقائق تقوم، أبدا تلحسها أمها تقوم وتبدأ تعدو وتبدأ تستقل بنفسها بسرعة شديدة. إلا هذا المسكين ضعيف لا يستقل عن أمه إطلاقا. ثم أيضا في أطوار الطفولية يبدأ الاستقلال شيئا فشيئا، تدريج في الخلق وتدريج في الاستقلال، لئلا تقع في وهم أنك مستغن ومكتف وغني بذاتك. لست كذلك، لم تكن لحظة أو لحيظة، ولن تكون إلى أن تموت، لست كذلك. لكن سبحان الله الإنسان عجيب، قدر ما أوتي من الذكاء ونور العقل ونور الفطرة، لكنه بطمسه لها لهذه الأنوار، نور العقل ونور الفطرة، بطمسه لها بالأهواء والأميال النفسانية والثقافات المغلوطة المسممة الإبليسية، أبالسة الإنس والجن، يغدو من أغبى وأحمق المخلوقات، يدعي دعاوى لا يملك عليه أدنى دليل، كأنه خلق نفسه وأوجد نفسه ويقوم نفسه، كما قال ذلك الملحد في كتابه Man Stands Alone، يقوم وحده. قال الإنسان يقوم وحده، لا تقوم وحدك. من قال لك؟ متى قمت وحدك؟ أنت الآن أصلا لا تقوم وحدك، وسنثبت هذا. حياتك، تنقلاتك، تدرجاتك، هيئتك الاجتماعية التي تعيش فيها تؤكد أنك لا تقوم وحدك ولا تستطيع، حتى وإن كنت ملكا على البلاد أو رئيسا مسلطا منتخبا أو غير منتخب، لا تقوم وحدك، وستموت وأنت لم تقم لحيظة واحدة وحدك يا مسكين. من أين لك هذه الأوهام والتغريرات والجهالات المتراكمة؟ غر نفسه وغره هواه وجهله المسكين. هكذا يبدأ يستقل عن ثدي أمه حين يصبح مهيئا لتناول الطعام، شيء من الخبز، شيء من الأشياء السميكة، فيبدأ يستقل إلى أن يستقل عنه بالفصال، ينفصل، لكنه لا يستقل عن الطعام الذي تأتيه به وتعده له وتهيئه له. فإن استقل عن ذلك لم يستقل عمن يأتيه بهذا الطعام، بثمن هذا الطعام، عن أبيه.
حتى إذا أصبح شابا قادرا على العمل والتكسب والاكتساب بيديه، بكد يمينه وعرق جبينه، شعر أنه استقل عن أبيه، أنه استقلال زائف أيضا مبني على ماذا؟ على الاعتماد الأول، والاستقلال الذي قبله على الاعتماد السابق. كلها لم تكن بداية استقلالية، هي بداية اعتمادية منذ الأول. فيستقل الآن، يشعر أنه استقل عن أبيه، لكنه غير مستقل عن ماذا؟ عمن علمه المهنة. إن استقل عمن علمه وأعطاه شهادة الاختصاص، لم يستقل عمن يوظفه ويعطيه راتبه ورزقه. إن استقل وأنشأ عملا، لم يستقل عن الدوائر الحكومية التي تعطيه الأذونات بهذا. وهكذا هكذا كل واحد يعتمد على على آخرين. كما قلت لكم حتى الملك والرئيس منتخبا كان أو غير منتخب، غير مستقل على الأقل مش عن البطانة وعن الحرس وعن الجيش الذي يحميه، مش مستقل حتى عن شعبه الذي إذا عن له أن يثور عليه دمر كل شيء، مثل البحر الهائج الطمطام لم يقف أمامه لا حراس ولا جيش ولا استخبارات، دمر كل شيء. وبنشوف كيف الثورة تدمر وتحرق وتأكل الأخضر واليابس. يبقى دائما في حالة خوف المسكين، حتى لو فرض أن هناك من يشعر بأنه مستقل عن كل أحد. هل هو مستقل عن رحمة ربه لا إله إلا هو؟ هل هو مستقل عمن يعطيه أنفاس حياته نفسا فنفسا؟ ومعروف بالعقل وبالحساب البسيط، كل إنسان يموت يكون له آخر نفس يتنفس، وفي نفس واحد خرج ولم يعد كما يقال، زفر ولم يشهق، آخر نفس. يا أيها المعدود أنفاسه لا بد يوما أن يتم العدد. عدد وأنفاس محصية، ولا تدري هل هذا النفس الذي تتنفسه آخر نفس أو قبل الأخير بواحد باثنين بعشرة بمليون. لا أحد يعلم، لا أحد يعلم. وغريب شأن الأمراض يا أخواني، قديش تقدم الطب في هذا العصر؟ لم يتقدم في عصر من الأعصار سبق مثلما هو متقدم في هذا العصر، ولكن تبقى هناك طائفة طويلة، قائمة طويلة جدا من الأمراض تتحدى الطب والعلم والتقدم بشكل مزعج، يزعج العلماء والأطباء ويخيف الجنس البشري، يرعبنا موجودة دائما دائما دائما. في أمراض حتى لا سبيل إلى فهمها فهما دقيقا. كيف تنشأ؟ إيش القضية؟ ما قضية هذه الأمراض؟ شيء غير مفهوم يا أخواني. على كل حال، ولذلك أنتم الفقراء إلى الله. الله يخاطب الناس جميعا، والله هو الغني الحميد. الفقر فقران أحبابي، إخواني وأخواتي، فقر اضطرار وفقر اختيار. أما فقر الاضطرار فلا يتعلق به مدح ولا ذم ولا عقوبة ولا مثوبة، محكوم به الخلق كلهم كما قلنا بعنوان المخلوقية، الخلق كله فقير إلى الله تبارك وتعالى. هذا فقر اضطرار طبعا، بما أنه مخلوق وليس خالقا إذن هو فقير، انتهى. هذا فقر اضطرار لا يتعلق به لا مدح ولا ذم ولا ثواب ولا عقاب، ولا يستطيع أحد أن يفلت منه أصلا، هو محكوم به. هذه حكمة أن الله خلقنا كما قلت لكم بالتدريج، عشان تعرف أنك مشمول مكتنف بالضعف والفاقة والحاجة من جميع جهاتك وفي كل أطوارك. إياك أن تظن أنك مستغن. وعلى فكرة، الذي تستغني به وتظن أنك تستغني به عن الله تبارك وتعالى من أب أو أم أو رئيس أو معلم أو سلطان أو إلى آخره، هو أيضا فقير مثلك، غريق يتعلق بغريق. وكما نقول دائما، أنت تستغني به اليوم لحاجة غد، يأتي غد وهو غير موجود، مات، إيش تفعل؟ ولذلك توكل على الحي الذي لا يموت. شوف القرآن، وتوكل على الحي الذي لا يموت. وأيضا فكروا في قوله كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى. ما أعظم القرآن، أن رآه. الله يقول ما في حدا بيستغني، هو بفكر حاله استغنى. شفتوا القرآن عجيب. كان ممكن يقول كلا إن الإنسان لا يطغى أن استغنى، ومين قال؟ هذا كذب، هذه دعوة أكبر، دعوة كاذبة. ما في حدا بيستغني، بفكر حاله مستغني. الله قال بفكر حاله، شايف حاله استغنى. شايف حالك؟ كيف؟ بإيش؟ يحكى عن خليل الله إبراهيم عليه الصلاة وعلى نبينا وسائر الأنبياء والمرسلين الصلوات والتسليمات، أشرفها وأكملها وأتمها وأدومها، أنه وقد علت سنه دخل ذات يوم إلى داره، فتح فإذا رجل بهيئة جميلة وقورة ينتظر. غضب إبراهيم، قال يا رجل
ما الذي أدخلك داري ولست فيها؟ هل يدخل أحد دار أحد بغير استئذان من مالكها؟ قال له قد أذن لي مالكها. قال له أنا مالكها يا رجل. أذن لي الذي يملكني ويملكك ويملكها. فجلس إبراهيم قال إذن أنت ملك الموت؟ قال أي نعم أنا ملك الموت. إياك، قال له، هذه المجازات تصدقها، يعني أنك تملك دارك، أنت مستخلف فيها، مختبر فيها، اختبار بس نزلت فيها ليالي معدودات ثم ترتحل عنها وتشوف نتيجة الاختبار. إياكم أن تضيعوا هذا المعنى. إذن فقر اضطرار يا إخواني حاكم على كل المخلوقات، وفقر اختيار، وهذا الذي يشمر إليه المشمرون وينهد إليه السائرون ويطمح إليه الطامحون ويرتفع به المرتفعون في درج العرفان والقربان. اختيار، أنت تختار هذا، أنت تجتهد وتروض نفسك لتكون فقيرا هذا الفقر المغني. اللهم أغننا بالافتقار إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. وهذا الفقر ليس بالضرورة أن يجعلك معدما لا تحوز شيئا أو لا تملك مجازية من الدنيا، بالعكس كما قلنا قد تكون مثل سليمان، يعني ملك الدنيا وما فيها وهو أزهد زهادها وأفقر فقرائها. فقر الاختيار، فقر الاختيار. لم يكن يرى أنه يملك، هو بارئ من رؤية الملك ويعلم أن الملك لله. لمن الملك اليوم؟ الله يقول يوم القيامة، يوم يبيد كل شيء ويدمر كل شيء ويبس وينثر هباء كل شيء حتى الجبال، وتستطرق الأرض مثل قرصة النقي يقول النبي، مثل رغيف الخبز من إيه؟ الطحين الدقيق الأبيض من غير شوائب، لم يعمل عليها بمعصية. ينادي الملك لا إله إلا هو بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب. لمن الملك اليوم؟ عشتم وأنتم تظنون أنكم تملكون. هذا يقول مالي، هذا يقول علمي، سلطاني، سيارتي، بيتي، جيشي، حرسي، أنا، أولادي، أزواجي. ما في. لذلك العارفون يبرؤون من هذه الحروف، لا يحبونها. عندي ولي ومني وبي، لا يحبون هذه. ولذلك قيل فقر الاختيار بدرجاته الثلاث يا أحبابي هو نتيجة اجتماع معرفتين، وعلى قدر وضوح هاتين المعرفتين وقوتهما يكون هذا الفقر، التحقق بهذا الفقر الشريف المغني، مغني بالله حقا. معرفة العبد ربه بالغنى المطلق، يعرف أنه الغني مطلقا هو الله، مش أي واحد آخر إطلاقا، الله وحده. ومعرفة نفسه بالفقر المطلق، حتى ولو ملك الملايير أنا الفقير، أنا الفقير حقا مطلقا، وأحتاج إلى غنى وإلى رحمته ونواله وعطائه وإحسانه في كل نفس، في كل نفس. بقدر استحكام هاتين المعرفتين يتحقق العبد ماذا؟ بالفقر. وهنيئا لمن وصف ونعت وسجل في ديوان الفقراء عند الله أنه فقير إلى الله، مش فقر اضطرار، كلنا فقراء فقط، لا، فقر اختيار، هو اختار هذا وأدرك هذا، هو العارف. طيب، الدرجة الأولى. الدرجة الثانية الغيبة عن رؤية الأعمال الحسنة، الأحوال والمقامات، وأن تغيب عنها أيضا. ليش طيب؟ لأنك تطالع السبق في عالم الفضل وتعلم أنه لو لم يسبق لك ولم ييسر لك لا إله إلا هو هذا الفضل ما أجدت عنك الأسباب والوسائل، ولا كانت الأسباب والوسائل التي هي أيضا من خزائن جوده وكرمه. وآخر رتبة وهي أشرف الرتب وأسناها وأرفعها وأشرفها التي عبر عنها بقولهم، هذه رتبة العارفين الحقيقيين. العارف من لا يزول اضطراره، قالوا دوام الاضطرار، هذه الرتبة الثالثة في الفقر. قال لك دوام الاضطرار، من يستطيع هذا؟ اللهم اجعلنا ممن أدمت ضرورتهم أي اضطرارهم إليك. شغل صعبة. تعرف المضطر أنت حاله إيه؟ مثل غريق يغرق في منتصف البحر المحيط، كان راكب سفينة ضربت بجبل جليد مثل التيتانيك،
انكسر كل شيء، مات كل من حوله، بقي هو يتشبث بخشيبة صغيرة ويغوص ويخرج، يعرف شوي من السباحة، شرب بعض الماء. شيء مخيف. كيف الآن الضرورة؟ كيف يا الله؟ كيف بتكون هذه؟ هل يخالطها 1 من مليار من الشك أنه في إله ويسمع وأنه وحده المنجي لا إله إلا هو؟ ضرورة. العارفون بالله عندهم هذه الضرورة باستمرار. يا الله، اللهم اجعلنا كذلك. إيش مخيف؟ عندهم هذا الشعور باستمرار، وسيدهم ومقدمهم رسول الله صلوات ربي وتسليماته عليه وآله. لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين، لا. فالنبي كان دائما في حال الاضطرار مع الله، لا إله إلا هو، باستمرار باستمرار، في الليل، في النهار، في الحل، في الترحال، في السفر، في القرار، في الخلوات، في الجلوات، باستمرار، في الصحة، في المرض، حال اضطرار دائما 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 دائما. هي أعلى رتبة، هذه أعلى رتبة من رتب الفقر يا إخواني، وهذا أغنى البشر، هذا أغنى المكلفين إطلاقا. اللهم ألحقنا بالصالحين واسلك بنا مسالكهم يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين.